لكم. كم واحد حاب اني ريال، هو برشلونة. برشلونة. Yeah، هو برشلونة. يا ولي خبل. They say you are so very beautiful. Yes. اليوم راح نسوي لكم شي nice. ايش راح تسوون؟ راح نلعب كرة قدم، بس كرة القدم من نوع الآخر اللي بالي بالكم. أنا راح أكون ريال، هو راح يكون برشلونة، بس راح يعجبكم هذا الشيء. حبايب، شاركوا البث، سووا لايكات، مشاركات، تمام. جينسون هم ويانا. جينسون، say hi. Hi. Say hi. Come say hi, people. Hi, people. Hi, people. Hi, people. اليوم نشتغل. We work together with him, yeah? Exactly. Yeah. راح نسوي شي يعجبكم. You playing football very good, yeah? Yeah. Yeah? Yeah. هو يلعب كرة القدم كل زين. Very good. Very good, good. Good. هو يلعب كرة القدم كل زين. أنا هم ألعب حلو. What do you think about من يشجع ريال؟ من يشجع برشلونة؟ يا عمري، والله هذا الفيلم على طلب المتابعين الرياضيين. المتابعين الرياضيين طلبوا، بس شاركوا البث أكثر. من يشجعني؟ يلا خلينا نشوف. أهل ريال واحد وأهل برشلونة اثنين. يلا، ريال لو برشلونة؟ راح حياتي، اللي يحب يشاهد هذا الفيلم ويحب يشوف النتيجة، منو راح يفوز، يفوتون للموقع ويشوفون. تمام، أكيد راح تفوز برشلونة، بس ريال هم بطلة، ريال هم بطلة، راح تشيله، راح تشيله للأكثر، تشيله. لا تخافون على ريال. ريال is very good. I like it. ريال. برشلونة. برشلونة. هو برشلونة. Are you ready? Yeah? Okay. هو جاهز. احنا هسه راح نبدي نلعب. Yeah. راح نلعب هسه. حبايب، اللي يحب يشوف الموقع، الرابط، يفوت على انستا بال story، قناتي التليجرام، يفوت عليها وياخذ الرابط مال الموقع. اكيد ما اعرف، ثلاثة أربعة ما أدري ايش قد يفوزون، ما أدري، ما أعرف. كم واحد تريدون؟ انتوا احكوا لي كم واحد. بنات، كم واحد تريدون برشلونة تلعب ويا ريال اليوم؟ ثلاثة، أربعة؟ ها؟ حبايب، شاركوا ال live، شاركوا البث أكثر. يريدون أربعة. ها، تريدون أربعة؟ لا، لابسة أني كامل، لابسة. Yes. اي، لابسة. يا عمري، يا حياتي انتو، حبيبي، انا هم احبكم كلش. انت جاهز؟ Yes. Strong. Yeah. Yes، برشلونة today is strong. Strong. Strong, yes. راح نروح نسوي لكم شي حلو. هو عنده حساب تقدرون، account، he have انستغرام account. Yes. هو عنده، راح امثل وياه. كتبوا له بالتعليقات شلونها ريال مدريد وياك، شلونها ميرا النوري وياك. اكيد اني يعني ويا هذا الفيلم الثاني انا راح اسويه. صراحة شغله كلش حلو، يعني إبداع، يعني شغله أكبر من عمره، عمره صغير لكن الشغل مالته كلش حلو وياك. الشغل كلش أحب الشغل وياك. أنا راح أحكي وياك بالعربي، ما أعرف تفهمني أو لا. الشغل مالتك كلش يعجبني، على مود أحكي بالعربي حتى المتابعين يفتهمون أنا ايش دا أحكي. Yes. Yeah. Very good your work. I like your work. Yeah. I like it. Okay. Thanks. يا عمري، يا حياتي، انتو الكل يشارك ال live. حبيبي انتو، شكرا. يلا احنا جاهزين، لازم اني اسد. يلا شاركوا اكثر حتى ابقى، احتمال افتح لكم live كواليس. تمام، شاركوا اكثر حتى تفوتوا للانستا. اليوم الفيلم ينزل، هذا الفيلم هسه احنا راح نصور اليوم، لازم ننزل الفيلم. لان ليش؟ لان الناس كلها تنتظر فيلم الريال وبرشلونة، كلها تنتظر، الجمهور كله ينتظر، فلازم اليوم المخرج والمصورين يستعجلون ينزلون يعني يسرعون بالمونتاج، لان الصراحة الشباب الرياضيين كلها تنتظر، كلها تنتظر. ووصلت البارحة ما نمت كم ساعة، يا دوب رحت حفلة راس السنة وخلصت حتى اليوم. What you see? Are you okay? Yeah. Okay. إيه، تمام، حتى ننزليهم بسرعة، ماشي؟ بس شاركوا البث أكثر، لايكات، سووا like ومشاركات، ماشي؟ أني هم أنتظر. طيب خليه هو ريال. لا، هو ما يقبل لأن هو يحب برشلونة. ليش تريدوني أني أصير برشلونة؟ هو ريال، شنو السبب؟ أنا أحب ريال، أنا عشق هذا اللون الأبيض مال ريال، أنا كلش أحبه، كلش أحبه الريال. يعني أقول لكم لا تعتبروها إنه هذا إنه ناتشو ريال وهذا لا لا، ما تعتبر هيك، يعني خلي الأمر طبيعي، خلي الأمر. أني هم راح أضحي وراح أصير بطلة بالفيلم وراح تشوفوني شلون قوية، يعني خلوا هاي الأمور طبيعية please، لا تسووا لي مشكلة. تمام؟ عوفوا الوطنيات بكرة القدم. تمام، راح تونسني اليوم؟ أريد كلش أتونس وياك، أريد هواية أتونس اليوم. أنا أحسن لاعبة مال الطابة. كم هدف راح أشيل؟ 3 or 4؟ Four. 4? Yes. Oh my God. Oh my God. Four. Oh my God. No, please. No. No. حياتي، تفوتون على انستا مالتي، كل يفوت على انستا. نزلت بالرابط القناة مالتي تليجرام، تفوتون عليها وتاخذون الرابط، ماشي؟ يريد 4، 4، why 4؟ No 4.